عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم نوعات اخر عنقود. بصوا يا جماعه كل الشغل ده النهارده عند ام ولاء. كل الجديد ان شاء الله اوريه لكم النهارده في الفيديو. دي قمر، بس انا مستعجله على ايه؟ لازم اوريكم. تنوريني يا حاجه والله. بصوا لا من هوريهم مش سرعه، احنا هناخد واحده واحده. احنا برضو بتوع سرعه. ده احنا بصي يعني احنا مملين. لا ده دي اللي فظيعه. يا لهوي على الخامه. استني كده نقرب. بصوا بصوا الغرزه اصلا، بس ما فيش منها ابيض. هو السكري واللون الكافيه ده الاوف وايت والسكري. انت مالك واكله سد حرك النهارده ليه؟ ابدا والله بكلم امبارح. انت كده مطبقه الله يعينك. ايوه هو ده اللي انا بقول عليه يا جماعه. تحفه. ده منه قبليك ومنه ايه؟ تعمل قبليك وتعمل اللي عايزين. بصي القبليكه اهي هتفرغي من هنا كده تطلع لك قبليك. والورده بصوا طايره. عامله منه قبليك وتاخدوا كنار كده. المتر بكام بقى من القمر ده؟ ده ب 30 المتر. ب 30 جنيه. طب ماشي اللي نشوفه نحطه على جنب عشان ما يتلخفنش. هنحطه على جنب. بصوا ركزوا ان ده كده ب 25 جنيه عشان اشيله ب 25 احطه على جنب واقول لكم ايه اللي ب 20 جنيه. ماشي ده كده ب 25 جنيه. ده كده ب 25 جنيه. بصوا عرضه ممكن تفصليه من هنا يطلع لك 2 وعريض. ده كده 25 وده 25. كل ده كده عشرينات بقى. بصوا ده كده 20 ماشي. ده كده 20 وده برضو 20 جنيه. بصوا ده 20 جنيه 20 جنيه. بصوا دي 20 جنيه برضه. يعني كل اللي انا ماشيه عليه ده هيبقى 20 جنيه. بصوا كل اللي انا همشي عليه ده 20 جنيه عشان ما اضايقش حد. انت تركزي وتاخدي سكرين، انزلي عندها خدي المتر اللي انت عاوزاه. كل اللي انا ماشيه عليه ده يا جماعه 20 جنيه. بصوا اهو 20 برضه. بصوا ده ممكن يخش في الملابس حلو قوي ده. كل ده كده عشرينات. بصوا ده كله نجف هو خرز. بصوا دي قمر دي. بصوا كل ده عشرينات. بصوا دي كمان بس ده اسمر 20 جنيه برضو. دي 20 دي قلنا عليها 25 جنيه. شوف بقية الجبرات. دي قمر. بصوا الجمال. بص لونها بني تمشي على الاصفر تبقى حلوه قوي. بصوا جاي منها اللون الاوف وايت بتاعها. الاوف وايت ده حلو قوي يمشي دلوقتي على الركنه بالشكل ده. بصوا يمشي على الركنه اللي هي دلوقتي الجاكار نازل منها اوف وايت كتير قوي، فالناس سالوا على جوبير ده يليق عليها قوي. بصوا ده ب 20 جنيه. بصوا كل ده يا جماعه هاند ميد 20 جنيه. بصوا بقى القمر ده ب 20 جنيه اللي فيه الاستراس اللي بيتركب على العبايات. ده برضو فيه استراس وفيه جوبير. ده ب 20 جنيه. بصوا الذهبي منه 20 جنيه. بصوا 20 برضو جنيه. وده برضو 20 جنيه وده 20 يعني ده كمان ب 20. قربي كده وماله منكوش كده ليه؟ عايز يتفرد عشان نعرف شكله اهو. قلتيلي ده ب 20 جنيه. ده حلو قوي على طقم اسمر. بصوا دي كده ب 20 جنيه وفراشات تتاخد كل فراشه لوحديها على فكره لو انت حابه تفرغيها من بعضيها. بصوا دي انا جايالك. بصوا اللي فيها ورود دي برضو المتر ب 20 جنيه تقريبا يعمل 5 أو 6 وحدات. برضو ده كده ب 20 جنيه. طب ده كده قالت ب 20 جنيه. اللي هنا ده بكام قالت؟ بصوا شكله حلو قوي قوي. ده ملايات وبتاع ده وكمان ملابس. هي قالت هنا بكام؟ ما بين 25 و30 صح؟ ما بين 25 و30. ده كل ده كده للكنارات بتاعه البياضات. ده ملايات تختار كنار. بصوا عشان الخامه بتاعته حلوه قوي. بصوا ده عرض ايه؟ ادي شكل. بصوا الجمال ده كمان. بصوا ده. بصوا الخامه بتاعته. ركزوا في الخامه انا مبينه لك كل التفاصيل اهو. ده شكله وده عرضه. دي الجبيره بتاعته تقيله. دي الدوائر اللي انتوا عارفينها تمام. بصوا بقى القمر اللي انا قلت لكم عليه ده بكام؟ 25 جنيه 25 جنيه اهو. ما بين حاجات ما بين 25 30 20 اهو. بصوا ده احنا وريناكم ده. بصوا الجميل ده
الابيض جميل قوي عندها بقى، بس اشكال ايه قليله مش كتيره. ايه اللي مستخبي جوه ده؟ يا قمر يا قمر يا قمر. ايه الكتكوته دي؟ تيجي هنا كده اهي وماسكه كده وتنزل بقى عامله كده. نيجي بقى للابيضيكه اللي عندك ده، حلو قوي دي. جميله شكلها حلو دي كده. هنا اللي عندك بكام؟ 20 جنيه. القمر دي 20 جنيه والله العظيم حلوه قوي. ودي برضو 20. وريني الاسمر اللي انت كنت ماسكاه وقلت لي بصي يا دعاء كنت ماسكه شكله واحد حلو قوي ده. دي الفراشه لسه مصورين منها اوف وايت، في منها اسود اهي ب 20 برضو. تمام ايوه دي. تعالي نحطها على الابيض كده عشان يشوفوها. بصوا دي بقى العبايه يا جماعه تبقى شكلها شيك جدا. دي المتر برضو ب 20. ما اعرفش 25 ولا 20. طلعت ب 15 جنيه. وريها لهم تاني عشان ااكد. طلعت ب 15 جنيه. ب 15 جنيه. ودي برضو كام دي سعرها؟ دي ب 20 جنيه. بصوا الرسمه بتاعتها برضو جميله قوي. سلام لو دي اتحطت على الايد والخياطه هنا وجع على الصوابع كده. استنى ما احطها لكم. بصوا يا جماعه بصوا تحط كده على الايد وتخيط تبقى على العبايه تبقى جميله قوي. الرسمه بتاعتها عجباني ب 20 جنيه. دي 20. دي 15 جنيه. تمام اوعي بقى لان انا عجباني قوي دول. بصوا بصوا دي جميله جدا جدا جدا. بصوا والله العظيم دي تحفه. لو في منها بالعرض ده ابيض لا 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 ده في منها السكري. الله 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 على الجمال. الله على الجمال بجد. ما بين 20 يا جماعه، ما بين 20 وما بين 15. احسن ام ولاء زهقانه على الاخر. احنا لسه في اول اليوم وهي زهقانه. هاتوا عريض الورا ده الاسود ده. انا مش بكام ده بقى؟ 20 20. بصوا العريض يتعرف ان هو 20 على طول. ده مفارش بقى يتحط على الملايات. قمر ماشي. وده ابيض وده ابيض. ده 20 برضو. ده 20 يا ولاء. ما تيجي تقول لنا الاسعار بقى واحنا رايحين. ماشي. دي كده 20 برضو. تمام. ورينا بقى اللي انت كنت هتوريهوني ورا ده عامل زي التروشون. وفي اسود ورا هناك اهو حلو قوي جميل قوي الاسود اللي ورا ده. ده تروشون فعلا. بكام بقى؟ بصوا 20 20. ورينا الوانه بقى. احنا شفنا الاوف وايت في الاسود. تعالوا بقى نشوف الزيتوني. الله جميل يا جماعه. التروشون بطريقه فظيعه. ده كده الزيتوني في الاوف وايت او في السكري. بصوا الكافيه بتاعها في السكري ده قمر قوي. ده قمر ب 20 جنيه. ده التروشون حلو قوي خامته. بصوا عرض يا لو في منها ابيض دي والله ما سيبها. بصوا الجمال اهو. حطيت ايدي عشان تشوفوا هناك نار وهناك نار. دي ب 20 جنيه. دي ب 20 جنيه اسمر. بصوا القمر ده. شيلي ده كده عشان نوريهم ده. بصوا بقى القمر ده. يا لهوي على القمر. عبايه بقى يا لهوي على الفخامه. جميل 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 جميل. بصوا الفخامه ب 20 جنيه. احنا صورنا ده جميع الالوان دلوقتي. في اسود منه اهو. ده بقى يتعكس على العبايه. هقول لك يتعكس ازاي. ما ينفعش ينزل كده زي ما تكوني بتعملي ملايه سرير. لا لو عايز تحطيه على العبايه بيتحط بنفس الاسلوب ده. ركزي معايا. هيبقى ده ديل العبايه اهو عليه الفستونات دي والجزء ده هيطلع لفوق كده مش زي الملايه بنعكسه عشان ده يبقى نازل كده. احنا بنعكسه على الملايه كده. بنخلي الجزء ده من فوق من حرف الملايه وده كده نازل. بس ده اسمر مش هينفع على الملايات عشان ما نحزنش نفسينا زياده ما احنا حزنه. بصوا ده كده ايه الاسمر حلو قوي. العبايه ب 20 جنيه. بصوا قمر. والنبي الحته دي عايزه لايك. والله العظيم الحته دي عايزه لايك. ده ب 20 جنيه. ده ب 20 جنيه. ركزي معايا. ادي دور واجي دور تحت وهو ماسك في بعضه. ده هو انت اللي لسه واخده بالك. الله اكبر عليا. بصوا ده دور واجي دور والاتنين واحد بس ينزلوا على بعض كده يدوا الشكل ده. عايزه تاخديهم تقصي ده وتشتغلي في ده يجيلك دورين في المتر. انت المستفاده ب 20 جنيه.